قناة محمد علي مرتضى. وهلا بدنا نهجم هجمة من حلقة جديدة، وحتى نقدر نجيب نجمتين ونجيب المصاري، يصير معنا منيح دم ومصاري. هلا بدنا نفوت. بدنا نهجم ب10 جاين و13 بزر، ومعي دعم ومعنا دعم. بدنا أرض تكون شوي خفيفة. عندي طلع ولا أرض منيحة عم بهجم عليها. هيدي أرض ما معها كتير مصاري وما معها كتير دم، فهيك ما حهجم عليها. هيدي الأرض كتير قوية، ما فيني كمان أهجم عليها. كلهم town hall 7، ليش ما بعرف. حديت هلا ولا أرض، قررت أهجم عليها إنه بعد ما في ولا أرض. خدنا أول نجمة. ربحنا نجمة وحدة وجبنا 4 كؤوسة وجبنا 25 دم، 24 مصاري. كانوا داعمينا 1 minions و1 archer level 7، وكمان 13 wizard 10 giant، وقدرنا نجيب نجمة. هيك بتكون خلصت حلقتنا اليوم.